Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo sur votre chaîne Biologie TV. Donc, à la fin de la vidéo, on va entamer et on va commencer un nouveau module. Cette fois, c'est la biologie cellulaire. Inch'Allah, à la fin de la vidéo, on va faire une petite présentation. Qu'est-ce que c'est que la biologie cellulaire? Puis, on va on va enchaîner une petite comparaison entre la cellule végétale et la cellule animale. C'est le sujet, Inch'Allah, de notre vidéo. Donc, غادي نعرف بيان سور في هاد لا فيديو غير ما تخلعش يعني ما يسحبكش انا نيفو في الفرنسي. دونك شنو هي لا بيولوجي سيلولير؟ لا بيولوجي سيلولير تقدر تسميها هي الام او المدرسه ديال هاد لا بيولوجي ديال هاد الشعبه اللي كتقرا. يعني انه لا بيولوجي سيلولير غادي تقرا على لا سيلول، سي لا سيونس كي étudie لا سيلول باردون، هي لا بيولوجي. مي هاد المره la science qui étudie la biologie est précisément la cellule. Donc حنا كنعرفوا بلي ان la cellule شناهي؟ هي واحد l'unité structurale, fonctionnelle et reproductrice. علاش structurale؟ حيت لو تيسو مكون من ناش، يعني النسيج العضلي، النسيج مختلف الانسجه مكون من ناش، من خلايا. دونك هي c'est une unité structurale fonctionnelle. هو اللي لا سيلول هي اللي كدير لنا واحد مختلف يعني لي رياكسيون شيميك تما كتم يعني دابا تعرفوهم من بعد يعني مع الباركور ديالكم في الاعوام القادمه. يعني المهم مختلف لي رياكسيون شيميك، ميتابوليزم، انابوليزم، كاتابوليزم ايتترا. دونك او reproductrice. La fonction reproductrice c'est la division cellulaire. هذا هو يعني le fonctionnement ديال la cellule d'une façon générale. دونك ان شاء الله غادي ندوزو فين هو ديك السيلو. المهم ديك السيلو زرق ما عرفت فين تبخر، دونك نديبونيو بحمر. دونك قلنا la différence entre une cellule végétale et une cellule animale هو غادي يكون le sujet ديال notre vidéo. دونك ببساطة cellule animale راه الحيوان، cellule végétale راه النبات، صافي جمعنا وطوينا. بيان سور لا كاين اختلاف من ناحية مجموعة ديال الحاجات، لا من ناحية l'anatomie يعني التخلاني ديال لا سيلول، ولا من ناحية الشكل. دونك غادي تكون la différence entre la forme وكذلك لو كونتوني سيلولير يعني لي زورغانيت. دونك بالنسبه دابا نبداو للسيلول انيمال. فكيف ما كتلاحظوا دونك نحاول ندير زوم، يمكنش سي. دونك هذه سيلول انيمال يعني بيان سور غير 2 دي، انا ماشي ارتيست باش نرسمها لكم 3 دي. دونك هذه سيلول انيمال ديالنا عاده ما كتكون يعني عندها اون فورم irrégulière يعني مختلفة على حسب شنو؟ على حسب لو تيسو اللي عندنا. دونك سيلول ديال مثلا الميسكولير راكم عارفين بلي انها سي اون فيبر كتكون طويلة، كتكون دايره بحال الشعره. سيلول ديال الكبده كتكون كوبيك يعني مختلفة على حسب النوع ديال التيسو ديالنا. هذا الشيء غادي تكونوا بيان سور شفتوه في الهيستولوجي او عاد هتشوفوه. دونك بالنسبة لي زورغانيزم بيان سور هذه كتسمى لا ممبران cytoplasmique يعني بسيطة لا ممبران سيلولير ولا ممبران cytoplasmique. دونك ممبران سيلولير، دونك هاد السي فيها هاد الشرطة هكا كتعني سيلول. دونك سيلولير كندير لها انا بحال هكا، هي هادي اللي كتحيط بلا سيلول يعني هي الغشاء الخارجي ديال لا سيلول ديالنا بالنسبة للانيمال. كذلك عندنا هنايا هاد الميتوكوندري. ميتوكوندري شنو هو الدور ديالو؟ ميتوكوندري هو في الاصل الا رجعنا للور هو واحد يعني بيان سور هادشي خدمو غير ليستوريك يعني غير احتمالات. قالوا بلي انه لا ميتوكوندري كان شحال هادي بواحد البروكاريوت يعني بحال سمي اون بكتيري ولا واحد الكائن يعني مجهري خلاص، يعني ماشي ما كانش في الاورغانيزم ديالنا ولا ديال الحيوان، كان كيعيش اون سيمبيوز يعني كيتعايش في تعاون مع الكائن الحي اللي هو الانسان او الحيوان او يعني السيلول اوكاريوت. دونك بواحد الخطا جيني او ما عرفت كنسميه لا دي ان ديال الميتوكوندري اندمج مع لا دي ان اللي كاين بعدا في لا سيلول انيمال
اللي هي ولا في كاع لي سيلول، حيت كاينه غادي نلقاو حتى في الفيجيتال بلاتي. دونك هذا بعدا نوايو وخلاص عنده النيوكليول لداخل كيكون واحد صغيور. دونك وهذه لا ممبران نيوكليير اللي كتحيط به كتسمى ممبران نيوكليير. دونك نكمل لكم هذه القصه ديال الميتوكوندري. قلنا حيت الميتوكوندري الا درنا في واحد من خلال يعني الميكروسكوب الكترونيك غادي نلقاو بلي اوسي فيه حتى هو لا دي ان، يعني حتى دابا واخا حنايا هو فينا مي مازال فيه حتى واحد لا دي ان خاص به، بحال كلوروبلاست اللي غادي نشوفوه بلاتي في السيلول فيجيتال. دونك الميتوكوندري اللي قلنا مسؤول على التنفس وكذلك على ياش على انتاج الطاقه. دونك وكاين هذا لاباري دو غولجي. كاين سيدي ريتيكولوم endoplasmique rugueux أو كيتسمى كذلك غرانولو. كيتسمى كذلك غرانولو حيت فيه واحد النقيطات، بينما هذا اللي حداه فهو نفسه ريتيكولوم endoplasmique، مي هاد المره ليس ما فيش هذيك لي غرانول ولا لي هاد النقيطات اللي فيه، هذا ليس رطب ولا لزيج ولا سميه كي بغيتي، يعني ملس بهذا المفهوم. دونك هادو اللي هنايا اللي رسمتهم لكم هنايا شنو هما؟ هادو من خلال لا ريبرودكسيون، يعني مراحل لا ريبرودكسيون هادو كيصلاحوا. هادو راكم شفتوهم في الباك، هادو هما لي سونتريول اولا كيتسمى بالعربيه الا بقيت عاقل المركزي ولا الجزيء المركزي يمكن سونتريول. دونك على ما كنظن الا عرفتوا السميه ديالو دونك غادي تفهموا الدور ديالو. يعني في الناحيه في وقيته ديال الريبرودكسيون ملي كتبغي سيلول تنقسم، حيت الانيمال ماشي بحال الانقسام ديال الفيجيتال. الانيمال كيفاش كدير باش كدير الريبرودكسيون ديالها؟ منين كتوقع الماتوراسيون ايتترا، يعني ديك المراحل اللي غادي تشوفوهم من بعد نشوفوهم من بعد بيان سور، كيوقع واحد ليترونغلومون ديال لا سيلول انيمال، يعني انه هنا غادي تولي لك سيلول بوحدها وهذه سيلول بوحدها. دونك كيوقع واحد ليترونغلومون، وشكون اللي كيكون يعني اللي كيجر بالتساوي ديك لي كروموزوم هو هاد السونتريول كيجرنا لي كروموزوم لي كروماتيد بلوتو. لي كروموزوم فيه جوج لي كروماتيد ايتترا. المهم دونك كذلك شنو اخر عندنا ليزوزوم. ليزوزوم مسؤول على لا ديجيستيون انتراسيلولير، وفي بعض الحالات كذلك اكسترا سيلولير، يعني من خلال واحد الفاغوسيتوز ايتترا. كاين بزاف ديال لي بروسيسوس، مي عاده المهم هذا ليزوزوم قلنا كيخدمنا على حسب النوع ديال هذا التيسو، على حسب النوع ديال السيلول، يعني سيلول بيان سور انيمال مي على حسب النوع ديال التيسو ديالها. دونك عاده ما هو خدام على لا ديجيسيون. ليز كتعني ديغراداسيون. دونك ليزوزوم هو واحد الاورغانيت اللي مسؤول على لا ديجيسيون. المهم هنايا عاده كيكون قلنا اكسترا سيلولير بلوتو. دونك هذا بالنسبه للسيلول انيمال ديالنا. ندوزو دابا الفيجيتال. سيلول فيجيتال هنا سيت او. سيلول فيجيتال يعني مختلف بيان سور على الانيمال، ولكن بجوج بهم كيكونوا لنا تيسيو من بعد، يعني بجوج بهم سي سون دي زونيتي، هذه واضحه. بجوج بهم كيتكونوا من ميتوكوندري باش يتنفسوا. بيان سور فيجيتال راه بحال الانيمال، بجوج بهم كائنات حيه دونك كيتنفسوا. خلاص نوايو النيوكليول ديالو المومبران نيوكليير اللي كدور به. عندنا كذلك هذه كتسمى شنو؟ لا فاكيول. دونك لا فاكيول شنو الدور ديالها؟ لا فاكيول هي واحد نقدر نقول واحد المساحه اللي متكونه من الماء. علاش؟
حيت هي لا سيلول فيجيتال مختلفة على الانيمال فاش في تورجيسونس، يعني في الحالات ملي كيكون الماء كيدخل الماء كيخرج. فالماء الا دخل ولا خرج كتعطينا حالات مختلفة ديال هاد السيلول فيجيتال، يعني انه الا الماء دخل لا سيلول كاملة كتكبر ولا فاكيول كذلك كتكبر. الماء الا خرج لا سيلول كاملة كتصغر، يعني كيوقع بحال كيتساعوا بحال هكا، كتصغر لا سيلول كذلك، وخصوصا الفاكيول حتى هي كتصغر. بينما في ليكيليبر، انا مثلا هاد الحاله اللي رسمت انني فهو ايكيليبر ما بين الميليو اكستيريور والميليو ديال لا سيلول. دونك كمعلومه يعني انه الماء مثلا الا دخلنا بزاف ديال الماء لا سيلول ديالنا ولا لا فاكيول المهم، فكنعنيو بلي انه عندنا واحد هيبوتونيك. دونك كتكون لا سيلول هيبوتونيك. يعني علاش ان هيبوتونيك؟ شنو كتعني؟ كتعني لا كونسونطراسيون اون سيل مينيرو ولا كاع ديك يعني الاملاح ولا كاع يعني الاشياء اللي كتغذى بها لا سيلول ناقصه، لانه الماء بحال ديلويا داكشي. دونك الماء كثر من ديك لا سوليسيون اللي عندنا، كثر من لا كونسونطراسيون اللي عندنا ديال لي بروتيين، لي ليبيد، لي زاسيد اميني. لا ماشي لي زاسيد اميني، اصلا اسيد اميني هي بروتيين بحال يعني بروتيين مكون مجموعه من لي زاسيد اميني، لي سكر ايتترا. بينما فاش كيخرج الماء، دونك انا نرسم لكم فاش كيدخل الماء بزاف وفاش كيخرج الماء باش تشوفوا كيفاش كتكون لا سيلول. دونك فاش كيخرج الماء بزاف كتولي عندنا اون هيبرتونيك، كتكون لا سيلول اون هيبرتونيك. وفاش كيكون التساوي يعني ما بين الكونسونطراسيون ديال الماء و لي سيل مينيرو كيكون عندنا ايزوتونيك. اوكي دونك ايبر قلنا ايبوتونيك، الماء دخل دونك لا سيلول ديالنا تولي دايره بحال هكا. كنتمنى بلي داكشي هو هذاك، حيت انا ما كنشوفش في الكاميرا شنو كنصور. دونك لا فاكيول غادي تولي تساعدنا على هادشي كامل مثلا على حسب الماء اللي دخل. بينما هاد لي زورغانيزم اللي كاينين لداخل كيتضايقوا بيناتهم، العكس ديال ايبرتونيك، يعني كتولي لا سيلول صغيره ولا فاكيول كذلك صغير. دونك عرفتي الصهد عراقيس. دونك كذلك قلنا نرجع للموضوع ديالنا على السيلول فيجيتال. السيلول فيجيتال كذلك متميزه بهذا العجب هذا اللي هو الكلوروبلاست، دير بحال الكوميرا ولا باريزيان ولا سميها كيف ما بغيتي، كلوروبلاست. حيت هو باش كتميز السيلول فيجيتال على انيمال بلا فوتوسينثيز، بالتركيب الضوئي. دونك بهذا الكلوروبلاست كيمكن لا سيلول من خلال امتصاص الضوء من تغذية نفسها، يعني انها كتحول اشعة الشمس او لا يعني الفوتونات ديال الضوء لاياش لسكر مركب اكسيتيرا، مهم كتحولو للسكر. والسكر هي باش كيتغذى اي كائن حي، حيت بيان سور الفيجيتال الانيمال كيتغذى على الفيجيتال صافي باين. دونك الكلوروبلاست هو مهم، هو اللي كيجعل هاد الكلوروبلاست. دونك ميموار بلان خلاتني نعاود هاد الطرف ديال الفيديو. كنت كنقول بلي انه هاد الفوتونات اللي كتمتص هاد الكلوروبلاست من خلال مجموعه ديال لي بروسيسوس كيخليه يحول هاد الضوء ولا هاد اشعه الشمس للسكر. والسكر هو يعني الطاقه اللي كتستعملها الخلايا كامله، يعني بيان سور. فالفيجيتال قلنا كيتغذى عليه الانيمال. غادي تعرفوا من بعد بلي انه هاد من خلال هاد السكر هذا غادي ننتجو نحصلوا على اهم حاجه، يعني الحركه ولا الخدمه، يعني طريقه عمل هاد لا سيلول اللي هو لا تي بي. دونك قلنا الكلوروبلاست هو اللي كيجعل ان لا سيلول فيجيتال هي ان اوتوتروف. اوتوتروف يعني شنو كتعني؟ ذاتيه التغذيه. شحال هادي مكتبت العربيه. المهم بينما لا سيلول انيمال فهي ماشي ذاتيه التغذيه، هي هيتيروتروف. فبطبيعه الحال ما كتقدرش تنتج الطاقه سو فورم دا تي بي بدون هاد يعني التغذيه. يعني انا انت كبنادم خصك ضروري تاكل،
بينما الفيجيتال شنو خصو غير الماء، املاح معدنيه اللي كتكون في بلاصتو كيكون غير جالس بلاصتو واقف، والشمس ديال ربي، كلشي ديال الله، فهمتيني يعني. اوتوتروف يعني شي حاجه كيديرها لراسو. المهم دونك دابا هضرنا كنظن على كلشي. نسيت شي حاجه، هادو لي ريبوزوم كاينين حتى عند لي سيلول انيمال، نسيت مرسمتهمش. الريبوزوم، دونك الريبوزوم هما اللي كيحولوا لنا لايغين البروتيين، يعني بحال كيديروا لنا كيحولوا لنا واحد الميساج الاجابه، يعني بحال النوايو كيامر الايغين بحال كيخدم بحال مرسول ولا سميه كيف بغيتي، والغيبوزوم كينفذ كيحول لنا ديك الرساله البروتيين اللي كتستعمل في مجموعه من الاشياء، بيان سور في الحياه ولا طريقه العمل ديال لا سيلول وغيرها بيان سور. دونك هذه بصفه عامه هضرنا، ماشي بصفه عامه، المهم هضرنا على لا سيلول انيمال وفيجيتال. دابا ندوزو لواحد لا بتيت كومباريزون خلال واحد لو طابلو. دونك سيلول فيجيتال و سيلول انيمال، شنو الفرق بيناتهم؟ حاول نتايا دابا ياك عاد باش تجي هادشي معايا، حاول تنبسط باقصى طريقه، لانه كنحاول نفهم كيفاش طريقه العمل ديال كل واحد فيكم، يعني كنحاول نبسط بطريقه مضحكه، يعني التعامل ديالك كولد الشعب وكأنا ولد الشعب، دونك كنتحاول معكم نتعامل معكم بابسط طريقه في الشرح. دونك دابا حاول معايا شنو الفرق ما بين الفيجيتال وانيمال من خلال ما فهمتي. بيان سور هضرنا حتى دابا على ان الفيجيتال كان اوتوتروف، بينما بابا نسيت واحد اللعيبه مهمه. الا عرفتي شنو هي نسيت اسيدي هاد اللعيبه اللي هنايا، هادي شنو كتسمى؟ هاد الجنب حيت هنايا هادي هي اللي قلنا قبيله ممبران سيلولير اللي عند الانيمال حتى هو، بينما السيلول فيجيتال كتزيد عليها بهاد لا باغوا سيلولير حتى هي. هادي كنولي نسيت. كلشي هو هذاك. دونك كنعتذر فريمون الا نسيت شي حاجه، حيت ما عنديش انا شي ديابوغراما اللي عاد نبقى نشوف فيها، حيت انا ما كنعرفش انا نبقى نحفظ فيكم، نبقى نقرا عليكم كل حاجه بحاجه كيف ما مكتوب في الديابوغراما. دونك كنحاول ندير دي ريزومي من خلال داكشي اللي كنفهمو. دونك سيلول فيجيتال قلنا كتختلف على سيلول انيمال باش من خلال اول حاجه هي لا فورم. قلنا ان هاد السيلول فيجيتال ديما عندها واحد لا فورم كوبيك، او لا مهم يعني نوعا ما في هاد الشكل لا ريكتانغولير، يعني فورم بريسيز. بينما سيلول انيمال عندها واحد لا فورم ايريغولير، يعني كيف قلت لكم على حسب النوع ديال التيسيو، فورم ايريغولير. اوكي دونك دزنا هاد الديفيرونس الاولى. دونك كذلك منين دزنا لا فورم هندوزو نبداو نشوفو نفصلو حاجه بحاجه. دونك هادي عندها اولا لا باغوا سيلولير، بينما انيمال ما عندهاش. دونك فيجيتال نديرو بريزونس دو باغوا فيجيتال، نديرو حنا بلوس باغوا في باغوا سيلولير بلوتو باغوا فيجيتال، وهنايا موان باغوا سيلولير، ولكن بجوج بهم عندهم شنو؟ عندهم لا ممبران سيلولير. دونك بلوس ميتوكوندري بلوس ميتوكوندري. كنحاول نكتب بزاف باش ما نزيدش نطول عليكم فيديو باش ما كيطواش. هنايا بلوس كلوروبلاست موان كلوروبلاست. كذلك هنايا كاين ليزوزوم، هنا ما كاينش. هادي قلنا انها اوتوتروف، هادي ايتيرو تروف ذاتية التغذية. هادي يعني غير ذاتية التغذية سهلة. دونك شنو حاجة واحدة أخرى، هادي كتوقع على لا ديفيزيون سيلولير من خلال واحد الاترونغلومون.
خلال شنو؟ خلال لا ميتوز. بينما هنايا في لا سيلول فيجيتال، هنا قلنا اترونكلومون. كنظن هنا نسيت ما شرحت كيفاش كتوقع السيلول فيجيتال، كيفاش كتوقع لها الديفيزيون سيلولير. دونك هنايا بكل بساطه كتتم من خلال لا بلاك اكواتوريال. المهم بلاك اكواتوريال حتى هي في ميتوز بيان سور. كذلك شحال نسيتها، لا فاكيول. هنا كاينه فاكيول، هنا ما كاينش با فاكيول. كنظن هادشي اللي كاين. دونك نشوفو عاود. خلاص هذا كلوروبلاست، ميتوكوندري فيهم بجوج. باغي نسيت انا مرسمش لاباغي غولجي. لي ريتيكولوم كذلك هنايا كاينين. خلاص ريتيكولوم لاباغي غولجي كاينين. الريبوزوم كذلك كاينين. جو بونس بلي هادشي اللي كاين. دونك كنتمنى بلي ان الفيديو عجباتكم، كنتمنى بلي انني ما نسيت والو. ما تنساوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب، وكنتمنى بلي ان الطريقه وصلاتكم، يعني بان الفكره ديال الديفيرونس ما بين الفيجيتال والانيمال وصلاتكم بابسط طريقه. حاولت نبسط، حاولت نسهل، حاولت نبدل يعني الطريقه ديالي في الشرح باش نسهل عليكم الطريقه في الاكتساب، خصوصا انكم انتم S1. دونك يلا باديا نتمنى بلي ان الفيديو يكون بسيط. الا كانت عندكم شي تساؤل فضعوا لي في التعليقات. كاين الصفحه ديال الفيسبوك الا بغيتوا تتواصلوا معايا، او يعني بغيتوا تشاركونا شي مواضيع. يعني بيان سور دابا نحاول ندير واحد جروب فيسبوك كذلك. دونك كنشكركم اي بيس.